مرحبا بكم مرة أخرى في بودكاست جمع معنا. حلقة اليوم راح تكون مع أول زبونة في القهوة. كاين اللي بعثوا لي وسقساوني est-ce que القهوة هذه للرجال فقط، parce que الحلقات كامل السابقة كانوا مع رجال برك. واحدة من اللي بعثوا لي اللي هي مريم، زبونة تاع اليوم، نخليها هي تعرف نفسها أحسن مني. Bon, je suis Myriam Boudbel, médecin généraliste. Voilà, بزاف. هذا ما كان. Bon, je fais des podcasts également في la chaîne تاعي نقول لك وقول لي. نعم. J'essaie de créer un contenu اللي يكون فيه أشياء مفيدة. Et voilà, بزاف عليه. نعم. الحلقة تاع اليوم رحنا نتعمقوا في موضوع تاع أنا هو شكون وعلاش أنا هو أنا. نخليكم تسمعوا وشاركونا رأيكم في التعليقات. مريم، أول سؤال نطرحه لك اللي هو واش راكي؟ لاباس؟ Ça va والله الحمد لله. وانت بنادم ياك؟ بنادم exactement، oui. Ça va والله الحمد لله. Je vais bien، أنا تان الحمد لله. القهوة تاعك هيك شو راك قادم في style تاع رجال لا؟ شوية شوية، parce que ما درتش حسابي باللي راح تبان هكاك كي كرييت ال concept هدايا. ما bon، bien sûr الواحد راح يبدا دائما مع صحابو. بديت مع صحابي قاعدتك و la majorité تاع صحابي راهم كانوا رجال. ومن بعد كي بعثوا لي les messages واللي انت تاع وحده منهم، فقت باللي اواه لازم نديروا العدل، parce que قهوة بنادم doesn't discriminate، يعني الرجال والنساء سواسية. هي زعما حنا même نلقو هكا قهوة تاع رجال نقدروا ندخلوا نشرو منها عادي. Genre انا دخلت بهذاك le principe مين نبعث لك، ماشي هي تاع رجال فقط، بصح ندخل نشري منها عادي. Bien sûr، لازم حنا نطمحوا انه الجزائر تكون بهذا المبدا تاع اي واحد يقدر يدخل اي بلاصة، que ce soit راجل ولا مراة. وموضوع هي زعما تحس روحك dérangé في les cafétérias تاعنا تاع رجال au Bon، bien sûr دوكا ما يروحش واحد كيما نقولوا قهوة تاع في بلاصة les quartiers populaires هذوما وتروح القهوة اللي فيها غير رجال، تدخلين تما وتريحي وحدك، باينة باللي راح يكونوا عندك نظرات غير ساره، يخزروا فيك تاع هاد المراة واش خصها، واش هاد ال problème، واش راهي تحوس. Le malheur c'est que الحاجة l'avantage اللي تبقى في القهوة تاع الرجال ما تبهاش في les cafétérias اللي يكونوا mixtes، c'est que القهوة تاع الرجال جاي بزاف بنينه بزاف. نعم، c'est vrai. تسمى je suis obligée même si تكون عندي cafétéria mixte نروح نشري من القهوة تاع الرجال parce que قهوة بنينه. En plus رخيصة. بيناتهم 1000 francs زعما ماشي حاجة. صراحة البنه. و le malheur c'est que parfois مين ندخل هكا ندوموندي قهوة bien serrée، ايا genre des fois ما يسمعنيش كي نقولوا هذيك bien serrée ولا قهوة presse ولا ايا يدير لي قهوة léger. فهادي انا نقول هذه léger، قولي كاع النساء يشربوها كيما هكا. مانيش كيما كامل النساء. لا، انا نقولوا على الانوثة تاعي عند القهوة تحبس. نعم. Bon مريم، نسقسيك سؤال. حاجة bon اللي ما عبالهمش لهم يسمعوا فينا، اللي هي الحلقة هذه راهي تسجل اليوم، رانا بالخميس، وانا حنسقسيك انايا على نهار الجمعة. Est-ce que نتوما في التقاليد تاعكم، que ce soit في الغرب parce que انت من وهران، ولا في العائلة تاعك برك، عندكم نهار الجمعة؟ من وهران يهديك ربي. منين انت يا؟ ايه انا مشلف، قريت في وهران، نخدم في مستغانم، تشكتشوكه. مليح، معناتها راكي شفتي بزاف تقاليد وكي شفتي بزاف ال cultures. Est-ce que نتوما عندكم تقاليد تاع بالجمعة طيبوا الطعام ولا حاجة هكا؟ Bon، هي à un moment donné بكري كي نحسب بلي في دارنا كنا واه بالجمعة نديرو طعام. من بعد وين كبرنا وين كل واحد وخدام toute la semaine، تما ولا عندنا غير الجمعة اللي نتلاقو فيها. Alors ديسيدينا باش chaque vendredi نديرو repas اللي يبغوها كاع صحاب الدار وحاجه تكون شابه. Je sais pas، الجمعة قادرة تكون حوت، قادرة تكون grillades، المهم حاجة اللي نتلايموا عليها وتكون شابه خير من الطعام. ايوا ما عندناش هذوك التقاليد في دارنا لا. تسمى راكي تقولي كاينه حاجة خير من الطعام. Ah, sans dégoût في la fin, oui. Bon, نفوتها لك هاد الخطره، ما كان لاه نضربو parce que غير ما بدينا البودكاست. نكمل لك الحكايه. Bon, انا تربيت في يعني التقاليد تاعنا في دارنا، surtout في دارنا نهار الجمعه دائما لازم يكون طعام ولا رشته ولا شوخه ولا حاجه كيما هكا، مسفوف على الاقل مسفوف. يعني هاد الاكله التقليديه. الحق واحد الوقت وين وليت بالجمعه كون مانيش موجد اكله من هاد الاكلات نحس روحي ça va pas، نحس روحي شغل لا حاجه راهي ناقصه، لازم طعام، لازم حاجه هكا. نولو علاش سقسيتك وحكيت لك حكايه الجمعه والطعام. انت عندك بودكاست اللي قلتي واسمه قول لي ونقول لك ولا قول لي ونقول لك، فيه واحد الحلقه وين هدرتي على موضوع من جهه يوجع لك مخك ومن جهه تاني يخليك تحب الفكره هذيك. Bon, ماني شافي واش قلتي في الحلقه بالتدقيق، mais عن بالي باللي قلتي كنتي في formation ولا نسيت وشنو هي formation. لا، الملخص هو انك كانت معكم وحده عرفت بروحها بطريقه جميله، وهذا الشيء خلاك تطرحي على روحك السؤال تاع انا علاش نحب هادي وما نحبش هادي، وانا شكون وكيفاش يشوفوني الناس، الى اخره الى اخره. السؤال تاع الناس كيفاش يشوفوني هو سؤال صعيب بزاف، ممكن حتى ما عندوش جواب، parce que خمم لها bien ولا خمي لها bien كيفاش راهو يشوفوني الناس، يعني وشنو هي النظرة اللي راهم مادين عليها. هي شوف، كل واحد ويشوف فيك من وجهة النظر تاعو. Par exemple نتايا قادر تكون de forte personnalité، لو كان تتلاقى مع إنسان faible غادي يشوفك بلي نتايا إنسان méchant. Parce que لو كان نتايا يعني لو كان تتلاقى مع تتعارض مصالحك اللي الشخصية مع مصالح إنسان واحد آخر، تقول لا لا عادي هكا. مريم est-ce que ديري لي هذيك؟ نقول لك لا pardon، لا راني occupée. هذه لا لا لو كان نقولها الإنسان يعرف يقول غير إيه، نبان له أنا méchante وبلي أنايا égoïste. تسمى كل واحد يكومباريك مع روحو باش يطلق عليك هذاك الحكم تاعو. باه نقول لك باللي فلان نتايا داير كيما هاك، par rapport à qui؟ C'est par rapport à moi، généralement par rapport à moi. و est-ce que انا هي النيشان في الدنيا؟ قادر ماشي انا هي النيشان. تسمى لازم احكامي انا عليك نتايا بنادم ما تاثرش بهذاك، ما يكونش عندها هذاك ال poids الكبير، parce que احكامي انا من اين استقيتها؟ الله اعلم. نعم هي درا كاين اي واحد يعرفك راح يدير فكره عليك على اللقاء، احتمال كبير راح تكون على اللقاء الاول كي تلاقيتي به ولا كي تلاقيتي بها، est-ce que نيفك كان يسيل ولا ما باليش، est-ce que كنت مقلق، est-ce que كنت ساكت ولا كنت حشمان ولا اي حاجه. هذه راح تكري له فكره ولا تكري لها فكره على الشخص ديالك، ومن بعد الفكره هذه راح تتطور على حساب شحال من خطره كانت كاينه interaction بيناتكم. وفوق هذا الشيء حتى ولو كان راح تتلاقاو كل يوم وتهضروا دائما، الانسان هذا تبقى الفكره تاعو عليك على قسم ما انت وريتي له من شخصيتك وافكارك. واه لهنا دروك هدرت انت على ال first impression، تاع l'impression الاولى اللي يديها البنادم عليك، زعما من الصوالح اللي difficile كاع في حياتك انك تبدلهم عند بنادم، هو ماشي بنادم انت، يعني عند انسان اللي تلاقيته، هو انك تبدلو النظره الاولى اللي طبعها في راسو عليك. يعني لو كان يتلاقى بك وانتيا في un milieu تزقي، غادي يشوفك ça y est انت méchant، انت انسان تزعف، انت ça y est. ما تايا تفهموا بلي لا انا gentil، ذاك الموقف يتحتم عليا اني نكون والو، ما كاش، c'est imprimé dans sa tête. Sauf الا تلاقيت مع هذاك الانسان اللي vraiment à la hauteur، اللي شغل يعطي لك la deuxième chance، et c'est rare وين تتلاقى مع بنادم يعطي لك la deuxième chance باش تبروفي روحك autrement، ولا يعطي لك الوقت حتى لو في البدايه كنت gentil، شغل يتعامل معاك ويشوف ça se peut انت ماشي كيما شافك النهار الاول. هي généralement واه. كملي انت كملي. Généralement c'est quoi؟ Généralement يشوفوا غير الصوره الاولى. يروحوا فيك بلي نتايا داير كيما هكا، يعني انت عندك 27 سنة ولا 30 سنة وانت تكون في ذاتك و يجي واحد في fraction de seconde ça y est دا عليك une idée. C'est pour ça الناس يقول لك كي تخدم في place essaye خدم في يعني الخدمة الاولى كامل تاعك بدلها في عام، ما ديباسيش عام في الخدمة الاولى. علاه؟ parce que هذيك l'expérience الاولى الناس دات عليك une impression، انت ما عندكش une expérience. ايا قلت لك بلي الناس دات عليك déjà une impression، c'est très difficile باش تبدل لهم هذيك l'impression الاولى تاعك وانت ما كانش عندك expérience باش تاكسبريمي روحك بطريقة افضل. تسمى لو كانت تبدل le milieu de travail غادي تعرف تاكسبريمي روحك غاية، يدو عليك impression شابه وتولي في milieu مريح جدا. C'est vrai، bonne idée، ما نكذبش عليك ما خممتلهاش انا بهاد la façon تاع لازم الواحد يبدل الخدمة، parce que حتى انا j'ai remarqué que الخدمة الاولى اللي خدمتها ولا bon ما نعرف والو، راني داخل جديد ولا معناتها كي اللي يحقروك بالعين، ماشي يحقروك mais يحقروك بالعين تاع هاد البنادم هدايا ما يعرفش bien ولا مازالو جديد، يعني خصو بزاف يتعلم وانا نعرف بزاف ونعرف خير منه، معناتها ما راحش ندير له قيمة كيما لازم. و une fois بدلت خدمة ولقيت روحي في شغل نعرف حاجات اكثر من اللي كنت نعرفهم، وبالك نعرف حاجة الاخرين اللي ما يعرفوهاش، لقيت باللي كاين شغل واحد ال respect. هي قادرة تديها كيما هاك تاع بلي هما في البداية حقروك بلي ما كانش عندك expérience، كيما قادر تديها بلي نتايا ما كنتش مرماركي بلي comportement تاعك كان assez différent النهار الاول كي دخلت، بلي ما كانش عندك expérience كنت تبان في الحركات تاوعك، في الخزرة تاعك، في كيفاش تسقسي، ça se voit في مشيتك ماشي كيف كيف. من بعد كي ديت expérience بالك وليت plus à l'aise، pour ça عطاو لك ذاك ال respect. كنت قادر كاين ناس يخدموا 40 سنة ما يدوش هذاك le respect parce que يقعدوا toujours هكا. ما هذا هما اللي يقول لك انسان عنده كاريزما. Les comportements وال body language تاعك هذيك هي تلعب دور كبير، انه الناس كيفاش راح يشوفوك، est-ce que راك داير ثقة في روحك، ما راكش داير ثقة في روحك، راك موسوس، راك خواف، راك je sais pas. Très bien، c'est pour ça quel que soit تكون عايش اضطرابات داخليه، بين روحك surtout في ال milieu de travail، بين روحك toujours بلي راك sûr وبلي راك عارف روحك شا راك دير، وعطي occasion روحك certes باش تتعلم، بصح المهم دير هذاك ال barrière الاولى. نمد لك exemple واحد اخر تاع c'était prévu نسجلوا هاد الحلقة عندها وقل نهارين ولا، mais انايا لاسباب رقدت وما كانش عندي شغل، رقدت حتى الغدوه من داك، يعني فات الوقت وبعثت لي message ولقيت روحي باللي لقيت روحي حسيت روحي كلي مديت لك ال first impression هذيك، ولا مديت لك نظره عليا انه مانيش sérieux ولا مانيش intéressé، ولا معناتها حسيت بهذاك الفشل بين قوسين. نعم. راك باغي l'explication تاعي تاع كيفاه شفت بلي نتايا كنا متفقين على موعد وانت ركبت؟ ماذا بيا، oui، feedback. Bon، شفت باش تعرف بلي des fois نظرة الناس لينا كي نقولوا ذاك شغل ما راهمش مقدريني bien comme il faut، c'est que des fois مخنا يصنع لنا روحنا، هي c'est pas le cas. Par exemple انايا كي تقولي بلي راني occupé، راني tout le temps خدام، ايا من بعد تقولي بلي ça y est هذا وين خرجت، dans demi-heure نقدروا نديرو بودكاست، نشوفك شحال راك intéressé. انا je sais bien بلي tu es un être humain اللي راه راح يعيا في la fin. Si على بالك بلي جاتني bizarre تاع انسان هذا وين خارج من الخدمة قال لي ايا نص ساعة نعاودو نديرو بودكاست، تما بنت لي بلي بزاف بزاف intéressé. Le fait que رقدت بنت لي هذا هو ال normal. ال normal انك تروح ترقد ماشي انك تروح دير بودكاست. يعني كنت تروح تبان لي واو بزاف انك هكا دير podcast la haute qualité وانت بهذاك العيا. ايوا بس كي ترقد هذا هو le normal، و toujours قاعد نقول لك normal عادي، زعما normal انت بنادم تايا ياك بنادم. C'est vrai، c'est vrai، بنادم يعيا، parce que d'un côté parce que تفاهمنا نسجلو et ماشي غير علي، ماشي غير انا راني نستنى نسجلو، حتى انت راكي intéressée باش نسجلو، معناتها حسيت روحي كلي فشلت باش نكون انسان، كيفاش يقولوا، انسان nice، انسان gentil. لا، ça n'a rien à voir، انا je te trouve toujours gentil. عادي، انسان il est occupé راه يسيي يدير في بودكاست اللي هي حاجة en dehors de son travail. ايا راهو يسيي يصنع contenu malgré خدمتو، malgré les préoccupations تاعو، اللي ما عندوش vraiment un intérêt كبير في le podcast. يعني في النهاية مش راح يدخلك دراهم، ولا في النهاية انت عندك رسالة باغي توصلها. يعني كي كاع اش راك دير في حياتك وتكونساكري من وقتك للبودكاست، c'est chapeau مالك. غير ما واقع السمانه اللي فاتت ولا شفت واحد الفيديو في تيك توك، انا مستخدم كبير للتيك توك، اللي حاب يضحك يضحك. الفيديو هذه قالت باللي باش تعرف روحك، if you want to know yourself، اذا راك حاب تعرف روحك bien، créer podcast. ماشي لازم تتشاركوا مع الناس، ولا احكم كيما نقولوا ميكرو و essaye créer ال podcast تاعك و essaye لحق فكره، ولا essaye اهدر كلي راه عندك مستمعين بزاف. ومن بعد كي تكون تسقم في l'épisode، راك تنحي واحد وين غلطت ولا وين قلت حاجة ما قلتهاش bien، ولا حبيت تعاود تطرح الفكرة بطريقة احسن، تلقى روحك تتعرف على نفسك ولا تتعمق في فكرة تاع انا كيفاش يشوفوني الناس. تلقى روحك par exemple تيفيتي واحد الكلمات، ولا تلقى روحك تيفيتي واحد المواضيع ولا واحد الافكار، غير باش الناس ما يديروش عليك هذيك الفكره، ولا الناس ما راكش حابهم يعرفوا عليك هذيك الفكره. C'est vrai، c'est vrai، ال podcast exercice بزاف شباب باش تفهم روحك. صح. نولوا السؤال تاع انا شكون، ولا بطريقة احسن، وعلاش انا هو انا؟ انا علاش نحب الطعام بالجمعه، ولا انا علاش حبيت ندير بودكاست، ولا انا علاش نفضل l'anglais على اللغة واحدة اخرى، ولا يعني واش هما العوامل اللي يخلوني نشكل جملة بالطريقة هذه وماشي بطريقة هذه، وعلاش القرارات تاعي تختلف على الناس، ولا les réponses تاعي يختلفوا على الناس؟ وعلاش ما نروحوا لهاش شغل بسؤال قبلها، هي علاش اصلا راك تحاول تحوس تعرف روحك؟ اوف. بنادم، علاه راك تحوس؟ لماذا تكون جملة بهذه الطريقه؟ ولا علاه راك تحوس تفهم انت علاه تاكل طعام بالجمعه؟ علاه راك تحوس تفهم في روحك؟ à quoi ça sert؟ وكراك عايش والدنيا وحده ونعيش ومن بعد نموت وهز برك. ممكن الجواب تاعها هو انه نحوس نعرف روحي، ولا نحوس نعرف وعلاش راني نديسيدي، ولا شنو هما الاسباب اللي خلوني نديسيدي، باش نحسن من نفسي، باش نقدر نحي العفايس. دوكا n'importe quelle décision راح نديرها راح تكون بسبب تجربه عندي من قبل، معناتها باش نحي هذوك التجارب الماشي ملاح ونبني اساس تاع décision جديد هكا باش نطور من روحي. je sais pas الا فهمتيني ولا طرحتها بطريقة مليحه. فهمتك شراك باغي تقول، c'est que مين تعرف روحك automatiquement غادي تقدر تطور من روحك يعني. Exactement. نتايا رانا باغيين نلحقوا لل level 10، هيا بصح انا مانيش عارفه واش من level راني، بالك راني في ال11، كيفاش راني نفيزي في ال10؟ تسمى au moins نعرف روحي وين راني باش نفيزي un level كبير عليا وهي ماشيه. كاين حاجة واحدة اخرى باك في علاش نبغي نعرف روحي. الكارطه عندك في القهوه، يجوك رجاله اللي يلعبوا كارطه، les jeunes et tout. في الكارطه كاين هذاك الجوكر، كاين جوكر. قلت لك الناس كاملين اللي les joueurs تاع الكارطه يبغوا ال joker parce que يسلكهم في المواقف الصعبه، و toujours يفرحوا كي يجي عندهم بزاف. علاه؟ parce que ال joker تقدر تبلاصيه وين ما جات. فانا le joker هذاك toujours نشوفوه هو الانسان اللي ما راحش عارف روحو، هو الكارطه اللي ماهيش عارفه روحها. تما في اي بلاصة تقدر تحطو في اي بلاصة parce que vraiment ما راهش عارف روحو. انت قادر تشوفو بلي il est assez flexible، بصح تاني واحد ما يكونش flexible à ce point وين يقدر ينحط ما بين الزوج والربعه، من بين ينحط ما بين ال valet وال queen بزاف. تما لان كي تكون كيما الجوكر وين ما راكش عارف روحك، غادي بلاصة اللي يحطوك فيها غادي تقعد فيها normal، والناس يبغوك وانت تحسب روحك بلي راك à la hauteur. بصح لا، نتايا parce que راك منقص من روحك وعاطي لهم هما شي يبغوك، على هذيك يبغوك. Bonne idée ولا bonne idée، يعني راك ما بين les deux extrêmes. Voilà. تسمى لهنا خص vraiment تعرف روحك باش ما تكونش كيما هكايا، و vraiment غادي تكون شغل ماشي الدنيا وين ما حطاتك هذيك هي. لهنا خص تكون فاعل في الدنيا، ما خصكش تكون مفعول به وين ما جات هذيك هي. و généralement الناس اللي كيما هكا وين ماهوش عارفين رواحهم وكاع يفسروا الاشياء اللي تصرى لهم بالمكتوب، هي جات كيما هاك. Bon، ما نكذبوش باللي واه ça existe المكتوب وكاع، بصح ماشي au point وين اي حاجة تصرى لي في الدنيا مكتوب، وين الانسان ما يقدرش يكون مسؤول على قراراته ولا يقول لا انا ديت هكا c'est parce que انا عشت هكا، parce que انا داير هكا. صعيبة هذه. بصح d'un côté شغل كاين واحد الكلمة اللي هي escapism normalement، اللي هي شغل انك تتهرب من تلقى مهرب من هاد شكون على من يقع اللوم. par exemple دوكا واحد يفشل في حياته، c'est facilement يقول لك ضربوني بعين، ولا c'est facilement يقول لك المكتوب، ماشي مكتبه، malgré peut-être que انت ما قريتش على بها ما جبتش الباك، ولا انت اللي ما préparيتش l'interview تاعك على بها ما قبلوكش في الخدمه. C'est difficile. نعم. C'est difficile باش توجه اصبع الاتهام لروحك، parce que علاه كي توجه اصبع الاتهام لروحك ça demande بزاف خدمه، تعيا vraiment، alors que نتايا faciliter les choses، قول بلي هي دايرة كيما هاك، ما يبغوليش الخير، الدنيا هاك، وحنا شاب نديرو الجزائر ما تسواش. Exactement، والبلاد وهذه هي، كيما قلتي لي انت avant، قلتي لي الجزائر ماشي شابه وسهلة باش تشوفها من البعيد وكذا وكذا. انت راكي ديري اصابع الاتهام direct للجزائر، وانا راني نقول لك non. Bon. صح، ما ندخلوش في هذا الموضوع لانه ال politique نخلوها في حلقة واحدة اخرى. ان شاء الله. Bon، la majorité تاع هاد les questions هادو اللي طرحناهم، الجواب تاعهم متفاهمين بانه صعيب جدا. انت ك دكتور، واش هو الجواب اللي تقدري تمديه لنا تاع علاش انا هو انا، وعلاش انا شكون، وعلاش نحب هذه وما نحبش هذه؟ شفت، نتايا ملي تزيد وهما يعلموك هاد الصوالح. من عشت، bon، انا كي دخلت l'université كان عندي 19. اي 19 انا عايشه في دارنا à l'aise bien، ما عنديش مشاكل، je suis la fille calme اللي تقرا ما ديرلكش مشاكل، انتيك انتيك انتيك. رحت la cité universitaire في هذوك 7 سنين وين كنت نقرا médecine، découvrيت اول حاجة هي انا شحال نتشبه لماما، les décisions تاوعي شحال يتشبهوا لماما، ال sarcasme تاعي شحال داير كيما بابا. تما l'entourage هذاك اللي راه داير بك vraiment يعطي لك واحد ال personnalité، واحد la façon de réagir، تدي واحد الصوالح innés. بصح لازم تكون assez pertinent باش تشوف روحك نتايا كيفاش راك داير. Ça veut pas dire بلي ديتهم من عند بابا بلي ça y est قعدت لاصقه فيا. لهنايا واحد يقول لك هيا ça y est انا زدت بها، الله غالب، انا بويا عندي 20 سنة هو معلمني داير كيما هكا، انا شاب ندير. وراك عارف، surtout كي تكون عارف بلي هذيك الحاجة négative راك دايها وبالك راك تدي عليها سيئات. لان انا bon toujours ندي الحاجة اللي تقنعني facilement هي الدين. صيب اللي ربي يقول لك ولا تزر وازرة وزر اخرى. يعني نتايا لهنايا بوك ما غاديش يتحاسب vraiment على افعالك هذه اللي يعني انت راك رايح تحاسب وحدك، حتى لو انه هذا الفعل ديته من عند بوك ولا ديته من عند جاركم ولا من عند C'est toi qui as pris la décision de باش دير هذاك الفعل. Voilà، باش يعني le fait que ça y est راك بالغ، هي ça y est راك تتحاسب وحدك على هذاك الفعل. معليش انت تحاسب عليه، بوك يتحاسب عليه لانه علمولك، بصح انت راك تتحاسب. Dans ce cas-là لازم روحك بلي خصني نبدل انايا هذه الحاجه. Interesting. بصح كملي كملي، oui. وقبل ما نقول بلي انا خصني نبدل هذه الحاجه، خصني نشوفها بلي راهي فيا. Parmi les expériences الشابين كاع اللي personnellement انا فادتني في حياتي باش شفت هادو صوالح بلي راهم فيا، هي lorsque هكا بعدت على دارنا. شو انت شوف كي تكون عايش في l'entourage تاعك، بالك راك عايش l'expérience، كي تكون عايش في l'entourage تاعك ça y est راهم acceptينك وراهم حافظينك، راهم عارفين الحاجة اللي تنرفيك ما يديروهاش، وراهم عارفين الحاجة اللي تفرحك يديروها لك. و parfois نتايا راك تاذي فيهم وهما راهم صابرين لك، وانت ما راكش شايف بلي هما راهم صابرين لك، وراك مستمر وانت داي فكرة على روحك بلي انت انسان رائع وكذا وكذا وكذا. من بعد كي تبدل l'entourage تاعك، كاين des gens وين كي تزوجوا découvrاو رواحهم، ولا حنا الحمد لله découvrينا رواحنا من بعدنا. هيا لهنايا طيح في des gens اللي ما يحملولكش هبالك. الا la maman تاعك انت كي تكون زعفان تيفيتيك، قادر طيح مع صاحبك ما ايفيتيكش ويقعد يبروفوكي فيك وانت تقعد تتنرفا. ايوا من بعد يبداو يصراو واحد الصوالح، لا انا مانيش كيما هاك، انا 20 سنة في دارنا ما كنتش كيما هاك. انت كنت كيما هاك، غير داركم كانوا عاقلين. c'est vrai، يقول لك la première fois اللي تصرى لي هكا ومانيش موالف بهاد الشيء ولا بهادي. انت طرحتي انه تاع كي تبعد على l'entourage تاعك ولا تبعد على ال comfort zone، يعني المكان اللي راك تحس روحك فيه confortable، راح التما تفيق باللي كان بزاف عفايس اللي راك كنت ديرهم parce que شفت ناس يديروهم، ولا عفايس كنت تامن بهم ولا تستخدمهم في حياتك اليومية غير لسبب انه الناس كانوا يستخدموهم في وين كبرت ولا في الدار تاعك ولا كذا. par exemple نعاود نولوا للطعام، انا كي نحس روحي ça va pas كي ما كانش طعام، parce que في دارنا كبرنا الجمعة لازم يكون كاين طعام على العام، لازم طعام، البن، كذا كذا كذا، وهذا الشيء. ريحه الجمعه. نعم، exactement، ريحه الجمعه. و en plus de ça كنت لازم دائما ناكل قبل ما نروح نصلي، وكي نجي نرقد، لازم دائما هكا. واش كنت راح نقول لك تان؟ تلفتيها لي، نسيتي. لازم ما تتلفت. نسيتيني في الفكرة اللي كنت راح نطرحها. واش كنت نقول لك من قبل؟ كنا نهضروا على باللي في الجمعة نتوما موالفين تاكلوا طعام. non، avant كنا نهضروا على على الاشياء اللي تستخدمهم في حياتك ولا العفايس اللي تامن بهم. انت قلتي كاين ناس يعرفوا رواحهم مور ما يتزوجوا، يعني الحمد لله عرفنا احنا رواحنا كي بعدنا على المكان وين كنا حاسين رواحنا فيه confortable. انا تبان لي باللي اللي عندهم l'opportunité انه يكمل الدراسة تاعو في الجامعة ولا كي يلحق 18 19 يخرج من دارو، اللي عندهم l'opportunité انهم يقراو ويولوا للدار عشيه، ما عندهمش الامكانية انهم يطوروا رواحهم كيما الناس اللي راح يخرج كاع من هذيك القيود ولا من هذيك الحياة اللي راه كان عايش فيها ويلقى روحه يتكل على روحه برك. انت لازم تنوض روحك، انت لازم تروح الجامعه، انت لازم تولي طيب العشاك، ولا لازم تروح تدبر كيفاش تتعشى، ولا يعني العفايس اللي كانوا يديروهم لك والديك ما ولاوش تحس بقيمتهم، معناتها لازم تولي تكل على روحك، ومنها تبدا انك تتعرف على روحك. par exemple انايا ما نحبش نغسل الماعن، نكره نغسل الماعن، وكنت مديها ما كنتش داير لها قيمة تاع انه كي كنت ساكن مع دارنا يما كانت هي اللي تغسل الماعن دائما، ولا اختي هي اللي كانت تغسل الماعن دائما. ودوكا كي وليت نغسل لهم روحي عرفت باللي ça dérange، وكانوا كيما قلتي انتيا يديروا لك غير هذيك الحاجة غير باش يفرحوك ولا باش ما يقلقوكش. ولا bon، مانيش نقول باللي انايا مقلق ولا دارنا يشيتوني ولا، mais عزوها فيا، je sais pas لا تقولوا هذا المصطلح، انهم داروا لي قيمة هي انهم هما يغسلوا الماعن وانا لا. تلفتها لك شويه، عم بالي اني نخلط. لا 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 لا، راني معاك نيشان. genre لأن ماما تقول لي واحد l'expression، عباك من دخلت la faculté اش تقول لي؟ تقول لي مريم على بالي بلي تبغيني من قبل، بصح كي دخلتي الجامعة حسيتك هكي تبغيني اكثر. هي elle ne savait pas بلي ماشي راني نبغيها اكثر، شغل راني اقدر اكثر les gestes اللي كانت ديرهم لي وانا ما كانوش باينين لي، ماشي كانوا باينين لي normal، ما كانوش باينين لي اصلا. مثلا انا كي نكون قاعدة نقرا ما كاش انسان ينوضني ما قرايتي، مريم راها تقرا بعدو عليها، او بالك وهي راهي تقرا. انا ما كنتش عارفه بلي في دارنا قرايتي كانت تتفرحهم بمثل ما تفرحني انا. هذه c'est باينة، والديك يبغوا لك الخير، ainsi de suite. كي تعيش avec une copine اللي تقول لك بلي انا راني نقرا، وتقول لي مريم نوضي ديري هذيك اللي هي التزامات مثلا تاع الغرفه. هي انا في دارنا ما كانوش دايرين لي هذو الالتزامات، كانوا ينحوهم عليا على جال باه نقرا. علاه؟ parce que كانوا يفرحوا كي انا ننجح. راح la copine تاعك زعما ما غاديش تفرح كيما la maman. هي انايا شغل هذه side ديكوفريتها، وليت نفالوريزي بزاف les parents تاعي اش داروا لي. C'est vrai. ماما تقولي بلي، تقولي حسيتك بلي رجعتي تبغيني اكثر، راني فالوريزي عشان درتي لي في حياتي وانا ما كنتش عارف. 18 هما رافدينها، oui. حاملين. والله رافدين هبالنا. نعم، تانيت كي قلتي دوكا كي كنتي عايشه في داركم، وين عم بال شغل كاين مبدا تمشوا عليه ولا كاين un système هكايا لكم متفاهمين عليه، mais بصح دوكا راكي رحتي للجامعة وين سكنتي مع طالبه اللي capable راح تكون المبادئ تاعها ولا العقلية تاعها ولا الدين تاعها راح يكون العكس تماما تاع واش انت تامني ولا انت واش راكي المبادئ اللي تمشي بهم في حياتك. وهذا الشيء كان بزاف اللي يقول لك انا ما نقبلش وكيفاش وكيفاش وكيفاش، mais بصح هذا الشيء هو اللي راح يخليك انك تتعلم تطور من نفسك، parce que اول خطوة انه تطور من نفسك هي انه تتقبل الراي الاخر ولا على الاقل تسمع له. صح. دوكا par exemple دوكا رانا نهضروا انا وانتي على موضوع تاع ما عمباليش est-ce que شيكولا تسمن ولا ما عمباليش حاجة كيما هكا، ومن بعدايا نمد لك انا فكرة تاع انه الشيكولا ما تسمنش، وانت تقولي لي non non non، فيها les calories، فيها كذا، فيها كذا، mais بصح انا نقول اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي، غادي أؤيدك في الشيكولا لا ما تسمنش، حتى لو تسمن أؤيدك، روح روح. انا وانا نقول لك non، mais بصح ال chocolat noir ما فيهاش بزاف les calories و capable راح تكون dessert يكون خير من تاكل حاجة واحدة اخرى parce que ما فيهاش بزاف les calories. معناتها انك دائما تسمع هاد الفكر اللي من قبل كان يمثل العكس تاع الفكر تاعك ولا النقيض تاع الفكر تاعك، une fois تسمع له، une fois تسمع الحجة تاعو، après كي دير la décision مازالني في الراي تاعي ولا بدلت الراي تاعي، تكونك 100% متاكد باللي la décision اللي درتها ما كانش عندها سوابق تاع فرصة وعليا هذا الراي ولا كيفاه نقولوا ما كانش عندي حرية الاختيار. par exemple كان بزاف اللي كان السؤال تاع نساو الحجاب، est-ce que درتي الحجاب parce que فرصاوها عليك ولا est-ce que درتي الحجاب parce que c'est toi qui as pris la décision، انا حبيت ندير الحجاب. معناتها كي ما تسمعش لو كان دوك انا واش راه صاري مثلا دوكا في فرنسا راهم حابين ينحوا العبايه، كيفاش راك حاب انه راك تقول باللي هاد البنات صغار راهم فرصاوهم اهلهم ولا راه فرصتهم la religion ولا la société تاعهم باش انهم يديروا الحجاب ولا العباية ولا سميها كيما حبيت، mais t'as éliminé la possibilité باللي هاد الطفلة هي اللي حبت دير لهاد الشيء، ما حتى واحد ما فرصها عليها، هي اللي حبت تكون مسلمه، هي اللي حبت دير الحجاب، هي اللي حبت دير كذا وكذا وكذا. هي انا في هذا le point تاع الحجاب ما تغيظنيش كي يقول لك بلي فرصاوها عليك ايا تما ما ديريهش. انا تغيظني مين ما راه شايف بلي le fait que راه يقول لي ما ديريهش بلي راه يفورسي c'est فيا. vrai، c'est vrai. Genre معليش انت تفورسيني على السروال وماما ماشي معليش تفورسيني على الحجاب، شنو هو مشكلتك؟ مانيش فاهمه، parce que la taille تاعي ما راهاش تبان، parce que انت ثان راك مفورسيني على un style précis وماما فورساتني على style précis. ماما وانت غير كيف كيف. C'est vrai. شو ولا هي بغات une robe وانت بغيت سروال، هذا ما C'est vrai، le problème c'est que راكم تفورسيو l'opinion تاعكم عليا وما سقسيتونيش واش حبيت. Voilà، les deux، even if الحجاب ما خصش opinion. Non، انا نهضر en général، مانيش نهضر شغل الحجاب. يعني فهماتك، زعما حطيتها فقط كملاحظه. انا bon نمد لك الراي تاعي على السؤال تاع انا شكون انا ولا وعلاش انا هو انايا، mais بصح قبل ما يقولوا لي الناس راك غلط في التعليقات ولا je sais pas، هذا كي شغل تفسير بسيط parce que ال domaine تاعي تاع قرايتي ولا تاع خدمتي ماشي بيولوجيا ولا علوم انسان، يعني. نجبد معلومات جازوا عليا عبر الانترنت من قبل، على حسب معرفتي الضعيفة. كي نهضروا بيولوجيا، السؤال تاع علاش انا هو انا، نفضل السؤال تاع علاش انا هو انايا راح يكون الجواب تاعو عدة عوامل، اللي هي مواد كيميائية chemicals وأعضاء في جسم الإنسان اللي راح يلعبوا دور ال processeur، يعني يستقبلوا المعلومات ويخزنوها ويخبوها. وكي تلقى روحك في موقف وين راك راح décider اي حاجة ولا تجاوب على اي سؤال، ال processeur هذا راح يشوف في المخزن تاعو باش ي décider وشنو هو افضل جواب. فهمتيني؟ واه راني فهمتك. OK مليح. ايوا. هذا ما كان، هذا هو بصح الطرح تاعي. est-ce que نقدر نبدل انا هذا ال processeur تاعي؟ Non mais بصح est-ce que تقدري t'améliorer؟ هذا هو السؤال. Est-ce que دايوغ دوكا عندك processeur يقدر يعالج معلومة فقط في النهار ولا معلومتين فقط في النهار، بصح est-ce que تقدري تخليه يعالج 100 معلومة في النهار ولا 100 فكرة في النهار ولا؟ هذا هي je pense الحاجة الشابة في l'être humain، parce que قد يتطور بطريقة جميلة. Parce que تخيل بلي انت تعرف ال limite تاعك هي هنا، vraiment تكره هكا، انت عارف بلي si انت non seulement تتغير باستمرار، ايوا وزيد بلي ما كاش des limites وين تقدر toujours t'améliorer روحك هكا، ما كاش، ماكش انت ماكش بليون هكايا un bidon مربع ça y est هذاك ما حلبت البقرة، لا تقدر تتطور هكايا. والله لا شابه. على كل حال نصدموا يا ربي عطاونا les parents تاعنا ولا زدنا بيهم ولا هادو التفاعلات الكيميائية اللي راهي من قبل عنا، ولا حاجة قليله بزاف بزاف مع en comparant مع اش تقدر انت تزيد فيها. نعم، the sky is the limit، يعني السماء هي ال limite بمعنى. على كل حال نصدموا السؤال الاخير تاع انا شكون. انا طرحنا شحال من اسئلة، طرحنا سؤال تاع bon اصبري نعاود نولي لهم. السؤال الاول تاع كيفاش يشوفوني الناس، والسؤال تاع وعلاش انا هو انا. دوكا نطرحوا سؤال تاع انا شكون. انا راح ن modifier شوية parce que كي هضرنا على وعلاش انا هو انا، كل اللي جاوبنا شوية على انا شكون. لا صح. كسؤال اخر مريم نسقسيك، شكون هي انت؟ هل الجواب تاعك راح يكون انا مريم، ولا انا طبيبه، ولا انا طموحه، ولا انا نحشم، ولا ما باليش انا نحب الطعام بالجمعة؟ واش راح يكون الجواب تاعك؟ هي ça dépend مع من راني نهدر. Par exemple تا في البداية كي قلت لي عرفينا بروحك، يعني انا خممت بلي راني نعرف روحي للجمهور، هذا الجمهور شا خصو يعرف عليا، يعرف بلي مريم بوطبل طبيبه عامة ça y est صانعة محتوى. علاه؟ Parce que هو راه يسمع في بودكاست، ça y est هذا شيء يهمه انه يعرف عليا. طب مثلا لو كان نكون في موقف تاع راني في entretien وخصهم يعرفوا عليا حاجة، نعطي لهم شراهم باغيين يعرفوا. تما قادرة لو كان نكون في entretien واه نقولوا انا طموحه، انا واثقة، انا هكذا، انا كذا، انا كذا. صح. لو كان ça dépend مع مرات، لو كان نديروها شغل السؤال راكي تهضري مع روحك وراكي لازم تجاوبي روحك sans filtre، يعني ما بدون تحسين، بدون محسنات بديعيه. كيفاش راح يكون الجواب؟ Par exemple دوك انا نسقسي روحي يا بنادم شكون انت؟ نقدر نقول بلي انا كيما قلت لك انسان طموح، نحب la créativité، نحب كذا وكذا وكذا وكذا. Bon باش ما ندخلوش السؤال اللي راه مطروح هو انه ليك دوك انت يا مريم، من هي مريم؟ شكون انت؟ Est-ce que راك كي نقولك مثلا خمم في مثلا نديرو كالام كمثال، هي اكثر شخص انت تبغيه، كي نقولك خمم في la maman تاعك كي داير. Oui. يعني مانيش عارفه، مانيش شايفاتك، بصح اتوقع بلي كاين واحد le sourire هكا شباب، كي تبدا تخمم فيها هكا يبدا يبان. Un peu, oui, bien sûr, la maman. Crois-moi بلي c'était la même chose كي قلتي شكون هي مريم، بلي هكاك شغل وليت نتخيل فيها une autre personne راه مقابلني هكا ونبغيه tout simplement. تما راكي تقولي باللي مريم c'est شغل image تاع يماها. لا، ماشي image تاع يماها، ان يعني الشعور الذي يتولد لدي اتجاه مريم هو الشعور الذي يتولد لدى أي شخص اتجاه والدته، يعني كمثال أكثر لدى الناس، كل واحد يبغي يماه. تسمى أنايا هكايا هذاك هو الشعور اللي يحكمني envers. C'est très intéressant، يعني فكرة لازم نخمم لها هذه. Bon, pour qu'on se mette d'accord، نتايا باش توصل انك شغل يلا. je suis très ولا je suis à la hauteur ولا لا، شغلك شغل نعرف مواطن، نعرف النقاط اللي راني خدمت فيهم على روحي. شغل أني عارفة مريم اللي كانت ومريم التي صارت. تما شايف هذيك l'amélioration، تما نبغيها هذيك الشيره هكايا de loin نبغيها. صح، انت بنادم، لو كان نسقسيك شكون هو بنادم، شتا هو le sentiment اللي يجيك envers بنادم كي يشوف روحه، كي يخمم في روحه enfin؟ تبان لي هي كاين le sentiment اللي نحسو اللي هي كاين دائما l'opportunité باش نسقم روحي ولا باش نطور روحي. هذا هو كي نخمم انايا في نفسي، نشوف دائما باللي كاين مجال للتطور، ماشي بطريقة تاع مانيش مليح ولا بطريقة تاع مانيش ما نعرفش، ولا كيما قلت لك نشوف دائما كاين الامكانية اني نحسن، كاين امكانية اني نستخدم la créativité تاعي ولا نستخدم الافكار تاعي باش نحسن. وكي نقول نحسن ماشي نفسي انا فقط، يعني المجتمع ولا الافكار اللي نقولهم يكون عندهم قيمة ولا يكونوا اداه باش يساعدوا الناس يطوروا من نفسهم ولا يتعمقوا في موضوع معين ولا الى اخره الى اخره. الله يبارك. يبارك فيك. Bon, je من l'expression تاعك، من l'explication تاعك، نقدر نقول باللي je te félicite d'ailleurs parce que je pense وصلت المعنى تاع الايه تاع اني جاعل في الارض خليفه. شغل هذه هي خلافه الارض، انك تمد le maximum باش تطور هذه la société، quel que soit انت حضرت لهذو التطورات كي صراو ولا لا لا، بصح l'essentiel تمد في la société بزاف. C'est vrai, c'est vrai، و même temps انا تاني نشوف فيها باللي كي قلتي انت انه لحقت روحي وين كي نخمم في نفسي شغل نضحك، parce que الفكرة هذه اللي نخمم فيها على نفسي هي نحس باللي نحب هذيك الفكره. معناتها كما قلنا انه المغزى تاع علاش راك حاب تطور روحك ولا علاش راك حاب تحسن من افكارك ولا تحسن حاجة في نفسك، هي انك تلحق لهذاك الاكتفاء الذاتي تاع اني فخور بروحي، راني يعني كاع هذيك المشاعر المليحه. D'ailleurs, non seulement ça، مين تولي عارف روحك ما توليش تكونسونطري بزاف على اراء الناس. مثلا لو كان نجي نقول لك نتايا méchant ولا نقول لك وانت عارف روحك بلي انت gentil، ما غاديش تديها بزاف فيا. ولا نقول لك انت داير كيما هاك وانت vraiment خادم على هذه ال point بزاف و améliorيت روحك فيها بزاف، ايوا صاي راك عارف روحك بلي انت هاكي داير، ايوا غادي نجي انتقدك، زعما تدي ذاك النقد بعين الاعتبار، تريفيزي، لا ماشي كيما هاك. شغل توصل لواحد الوعي بالذات اللي بالك يتجسد في الآية تاع بل الإنسان على نفسه بصيرة، تاع أنني عارف روحي كي داير، c'est peu importe مريم كيف كي شايفتني ولا ما كاش إنسان راح يعرفني أكثر من روحي. نعم، très bonne idée. ولا شوف بنادم، باش نكونوا بزاف productifs في البودكاست هذا، خصنا des fois حنا نستحقوا خطوات عمليه. دروك حنا نهضروا تعرف روحك منها كيفاش احنا مصنوعين ولازم يكون عندك المسؤولية باش تبدل روحك. بصح كيفاش vraiment نعرف روحي؟ C'est vrai. مانيش عارف انا راني باغية نتبدل، j'ai envie والله، بصح مانيش عارفه comment. Bon، انا تبان لي الطريقة السهلة كاع يتيك باش تعرف روحك وباش تطور من نفسك هي تريح مع روحك وتخمم، ماشي كيما نقولوا راك متكي حتى ترقد ولا، mais بصح تخمم في فكره. Par exemple انايا وشنو هما وعلاش نحب هذه. Par exemple انايا علاش انا مسلم ولا علاش انايا نحب الجزائر ولا علاش انا يعني حاب نخرج من الجزائر ولا، يعني تبدا تفكر في هذيك الفكره، وكي كل ما تلقى روحك خرجت ب décision ولا خرجت بملخص، زيد بحث على الراي الاخر اللي يكون عكس la décision تاعك، وزيد خمم لها وزيد خمم لها. En plus de ça، يعني كاين بزاف الكتابات، كاين بزاف مقالات، كاين بزاف، الانترنت كبيره، تقدر تلقى واش حبيت. معناتها تقدر تبحث على روحك ولا تقدر تبحث بروحك على المعلومة اللي راك حاب توصل لها وتبحث على النقد تاعها وتبحث على الراي الاخر هكايا، باش كي تكون طب ديت la décision هذيك تكون راك 100% sûr باللي راك متاكد منها، راك مع نفسك، راك sûr باللي هاد la décision اللي ديتها راك confortable مع ديك الفكره. شوف، هي زعما راني pour في واحد الصوالح انت هضروا وقلتهم، شوالا اللي راني عرفتها بلي انا ما نقدرش نقعد مع روحي نقعد نركز في كلش. علاه راني نهضر بهذه la façon؟ علاه بالخف ديت من la façon تاع les Oranais؟ علاه نبغي وهران اكثر من نشلف؟ علاه نبغي هذيك؟ علاه راني c'est بزاف الا ولي تما ما غاديش نعيش، نقعد نخمم غير علاه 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 راني كيما هاك. Oui، d'un côté oui. اك شايف؟ و c'est fatigant، انت في النهار تعيش 4000 انفعال ودير 4000 حاجه. C'est vrai. اذا وليت انا علاه ندير كيما هكا، en réalité انا personnellement ما داتنيش بعيد. سييت هذه la méthode بالك وزادت ودرتني، تاع نهضر مع نقول لك صباح الخير، من بعد يقول انا لا قلت لها صباح الخير وانا نضحك، هذا علاش نفتي عليك؟ بالك وليت malade mental، وليت هكا schizophrénie، نهضر مع روحي انا، نهضر انا، نهضر مع انا ونهضر معاك. واو، وانا علاني نخمم وال overthinking. Personnellement نشوفها méthode جاية بزاف بزاف compliquée. Alors de préférence شغل انا نروح لها جاية بزاف basique، genre يقول لك حياتك تبدا قد ما رجعت للفطرة تاعك. هي انا نروح لها ب la base. نتايا راك باغي تبدل روحك، d'ailleurs راك باغي تعرف روحك باش من بعد توصل تبدلها. اي هذه la tâche الكبيرة هي انني اعرف نفسي، نقسمها ل des tâches صغار. هذو les tâches صغار، bon، هذه c'est ma propre méthode. هذه la tâche الصغيره، كيف ندير باش نحدد les tâches الصغار؟ قال انا اصلا ربي علاه خلقني في التالي؟ كان bon انا انثى، قال لك اني جاعل في الارض خليفه، يعني انا مريم راني خليفة الله في ارضه. ثم واش معنى خليفه؟ انا كي نقول لك خليت واحد في بلاصتي، c'est-à-dire عنده les mêmes compétences تاوعي. C'est-à-dire انا لازم نكون ربانية في التعاملات تاوعي. شغل كاين واحد الصفات عند ربي نقدروا حنايا كبشر نطمحون. ندوهم، voilà، هذه هي. ثم دروك انا le but تاعي انني نكون صابرة، أني نكون حليمة، أنني نكون رحيمة، أني نغفر للناس أخطائهم، أني نسامح، أني كذا، أني كذا. Chose أنا دروك لهنا je décide ce que je veux، بدلا من أني نسقسي روحي أنا كيفاش دايرة، نبدا نقول أنا شا راني باغية نكون. Tu vois، لهنا تولي productive أكثر. C'est vrai. وعارف روح راك شو راك مفيزي، شا راك باغي دير. C'est vrai، يعني نقدروا نقولوا باللي السؤال هذا تاع انا شكون راح يكون une base باش تلحق السؤال تاع انا واش راني حاب نكون. انا واش لازم واش نكون. لازم نكون، oui، mais بصح si شكون اللي décider انت واش تكوني؟ Justement انا قلت لك ديتها من الدين وراني à l'aise في ال décision تاعي. شغل قال ربي شراه باغيني كذا كذا كذا، وروح la basique زعما la base، مانيش نقول لك نختارع ولا la base. انثى تتعامل مع الناس غايه، مربيه اجيال، ايا صاي غيفهم. ومن بعد على بالك هذه تاع مربيات اجيال تاع لازم لك باه تقدر تربي طفل صغير، انت لازم تتخلص من l'ego تاعك، لازم تكون تعرف تسمع، لازم تكون انسان صبور، لازم تكون انسان حليم، لازم تكون منا هذه غير باش تربي طفل صغير. لازم لك كاع هذو الصفات. تسمى هذو قال انايا نتقلق بالخوف كي الناس تهدر. Bon اليوم هدرت بزاف على التقلاق، حسيت روحي مقلقه tellement هدرت على التقلاق. دوك كاع اللي يسمعوا هاد l'épisode راح يدوا ال first impression باللي مريم مقلقه. انا انسانه منفعله مش مقلقه، صح معليش لا علينا. شك نهضر، اي كنا نهضروا على تربيه الاطفال مثلا. شغل نتايا راك ت viser باه انت تكون مربي اجيال، اي تسمى لازم اتحلى بهذه الصفات. انا ن viser باش نكون انسانه ربانيه التعامل. يا ربي كيفاش باغيني نتعامل مثلا مع الناس الكبار؟ ايا يقول لك بلي لازم تحترميهم وكاع. ايا من بعد انت تصيب روحك بلي جداتك كي تقعد تقول لك فكره هي تحسها بلي ما راهي فاهمه والو. يا بصح لهنا لا تولي tester في الصبر تاعك، تولي شغل كي تدي هذو les bases هكا viser نيشان، c'est ça ce que je veux، بدل من انه انا كي داير خمم كيما هكا انا شا لازم نكون. تخدم على روحك بشويه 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 حتى توصل l'image التاليه وتولي فرحانه بروحك وراك واصل. ايوا لهنايا توصل في هذيك الفكره تاع quel que soit شا قالوا عليك، ايوا راك عارف روحك شا راك راك sûr من par exemple دوك كان يقول واحد ماشي ناس ملاح، انت تقولي non راني sûr بلي انا ناس ملاح، معناتها l'opinion هذاك ما يهمني وما ي déranger ني ما والو. نقول لك مسكين ما يعرفش يخمم، ما يعرفش في الناس. Mais بصح عباك des fois tellement que je suis sûre. Des fois لقيت روحي هنايا par exemple لو كان واحد يجي يقول لي انت بنادم ماشي مليح هكذا، نلقى روحي malgré je suis sûr que انا كدا وكدا، يعني انسان gentil، نلقى روحي نزعف فيه بالعاني ولا نزعف فيها بالعاني. Par exemple دوكا واحد يجي يقول لي بنادم يزعف بالخف، وانا malgré ما نزعفش بالخف، mais بصح نلقى روحي كي نكون مع هذيك la personne ندير روحي نزعف غير باش نلحقوا لهذاك المرحله وين يقول شوف شوف بلي بصح هذا بنادم يزعف، mais malgré الناس كاع يعرفوني بلي ما نزعفش، نخليه عايش في الله. يعني شويه شويه messed up شويه، بصح نلقاها شغل نشوفها انا كي اللي شغل une blague. رشقه. رشقه نضحك، it's funny. نعم. l'ego هذا صعيب شويه هذا بنادم. ماشي ايجو، شغل كي اللي كما قلت لك كي اللي une blague راني بيني وبين روحي. لا شغل راك حط ذاك البنادم قصرة يا صح OK. واش راح ندير؟ هكا يا ن assurer ها لك. دوكا انا هذا البنادم راني نشوف فيه باللي la personne ماشي البنادم، انا هو بنادم، personne هذه راني نشوف فيها يعني جايحه، راه ما باليش معناتها كلي كيما قلتي نترشق. Le fait تترشق بالناس هذا شاه شتا هو الحاجه اللي خلاتك تبغي تترشق بانسان؟ باش نحس روحي bien. L'ego, l'ego يا بنادم. Un peu oui. Bon, c'est confirmé، بنادم c'est égoïste ويحب روحو ويترشق بالناس OK. شفت؟ D'accord. نقول لك بصح اني خايفه الا دروك درتها لي كيما درتها للناس. Non non. هي صح كي باغي بلي عندي l'ego، OK عندي l'ego. Non mais بصح دوك العشيه بالك ولا نقعد نخمم لها ونشوف كيفاش ن améliorer روحي باش نحي l'égoïsme هذايا. L'ego شويه صعيب، زعما تقدر tester فيه بزاف صوالح، surtout كي تكون في discussion مع انسان يخالفك الراي، ومن بعد des fois انت توصل لواحد النقطه تقتنع بلي ذاك الانسان عنده الصح. يا انت صاير على بالك، بصح خص ما تطيحش من العود، هذه ما تطيحش من العود صعيبه، surtout تكون في جماعه. وكنت تعيط وكنت ونتراهنوا باللي انا عندي الحق. ايوا من بعد تخرج بلي نتايا بلي ما صعيبه صعيبه. لهنا vraiment لازم لك الشجاعه باش تقول له بلي. عندك الصح. انا هذه عندك الصح زعما. انا بالنسبة ليا ما عنديش problème اني نقول بلي انا غلط ولا انت. par exemple دوك انا نقول لك ما باليش هذا الشيء اسود وانت تقولي لي لا لا اصفر، ومن بعد نلقاو بلي صح اصفر، malgré كنت شغل عندي حجه ونضارب على انه شيء اسود. ما عنديش مشكل اني نقول لك يا عندك الحق وانا كنت غلط. ما عنديش مشكل انه نتقبل معلومة جديدة ولا نتعلم حاجة جديده. بصح كاين بزاف ناس اللي عندهم هاد كما قلت انت الايجو اللي ما يقدرش كيفاش دوك يبان راي شغل طيح قيمتي. وش هو المصطلح اللي قلته؟ العود يميل وما نطيحوش، نميلو ما نطيحوش. كل واحد والابتلاء تاعو في نفسه، واحد عنده الايجو، واحد عنده الانانية، الرايحه، واحد عنده ولا التكبر. هي الانسان يبدا راه يصنع في روحه، ومن بعد كي تبدا تصنع في روحك تبدا découvrir. كي تسيي تكون مثلا gentil مع الناس quelle que soit la situation تاعهم، تفيق كاين واحد الانسان تنفر منه. علاه راني ننفر منه؟ C'est parce que هذاك ماشي شباب، parce que هذاك ما عندوش دراهم. تبدا تعرف بلي انت انسان متكبر. المهم c'est vrai ولا انسان مادي ولا خصك غير ت concentrer مع روحك، بدل ما الناس ت concentrer مع الاشخاص كي دايرين، concentrer غير مع روحك، صاي تقبض روحك كي داير. تما راكي عاودتي وليتي الفكرة اللي قلتها انا، انه راك تريح مع روحك وقعد تخمم مع روحك علاش انا درت هكا وعلاش انا لا. شوف هي certes بلي رانا كيف كيف، الانطلاقة تاعي وتاعك برك اللي ماشي كيف كيف. انا je vise باش نكون انسانه gentille، نتايا راك تخمم est-ce que انا gentille. انا كي نجي باه نكون gentille نبدا نقول هذا الانسان تعاملت معاه est-ce que يكون gentil. شو راني نربي في la gentillesse عندي. ايا وانتيا تبقى حتى تتعامل مع الاشخاص تبدا تخمم بارح شكون كنت méchant معاه وكي درت له انا ماشي gentil. انا bon مريم normalement لحقنا الوقت باش نغلق القهوة، رانا ساعة ولا قريب ساعة واحنا نقصرو. ما هي اخر كلمات تقوليهم للمستمعين للبودكاست جمع معنا؟ اخر كلمة في هذا الموضوع نقدر نقولها في moment تاع كنت انا مدرة باش نحوس نعرف مريم، كانت تجيني بزاف الآية تاع نسوا الله فأنساهم أنفسهم. شو هذه الآية جاية بزاف صعيبة، أنك تنسى روحك vraiment، ما راكش عارف روحك كي راك داير هكا، الدنيا دياتك وتغي تجري وما راكش عارف شراه كاين في شراه صاري. أي تقدر شت كاع شو كنا نقولوا كيف تعرف روحك وكاع. اعكس الآية، عرفوا الله فعرفوا أنفسهم. زعما essaie تعرف ربي automatiquement هو يعاونك باش تولي une bonne personne وت améliorer روحك وترضى اكثر عن نفسك. Voilà. نعم، يعني je pense اخر كلمة جميلة جدا، والناس يسمعوها تاني يكونوا فهموها ان شاء الله. Bon اللي راه يسمعنا في اليوتيوب دير like ودير تعليق، خلينا رايك شكون انت واش كنتم تنديروا طعام الجمعة. اللي راه يسمع في سبوتيفاي دير review تاع 5 نجوم اذا عجبك l'épisode، الا ما عجبتكش دير 3 4، المهم دير حاجة. الى حلقة اخرى، الى اللقاء.